أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل. يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل.
يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل
يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل
يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل
يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل
يا وكيل جل جلاله صل وسلم على النبي الجليل لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت
سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني
كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني
كنت من الظالمين